السلام عليكم خواتاتي الحبيبات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم على خير؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف ما العادة نبداو هاد la vidéo بالصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. بداية اسبوع موفقة. هاد la vidéo البنات والله ما كتبش فوقاش نحطو، عرفتي كل نهار كنقول اليوم غادي نحط فيديو، اليوم غادي نحط فيديو، اليوم غادي نحط فيديو، ولكن والله ما لحقت ني اثنين ني ثلاث ني الاربع. اليوم الخميس قلت ضروري غادي نحط هاد la vidéo هذا، واخا غير صغيور، ولكن باش ما نغيبش عاود على القناة، حيت ديك حتى الغدا حتى الغدا حتى من بعد صافي حتى هذا كتخليني نوقف وما كندير مازال حتى شي حاجة. المهم هنايا صباحي كيبدا فحالي فحال اي وحده فيكم. كنوض اول حاجة كنوجد لولدي الماكلة ديالو نديه للمدرسة، كنرجع نشرب زليفه الحريره، عاد باش كنوض نجمع البنات. هنايا بارطاجيت معكم، كنت باغا نبارطاجي معكم كيفاش كنغسل الماكينة. الا رديتوا البال راه قربت لكم باش تشوفوها راه مكرفسه، ولكن والله ما قدني الوقت، كان عندي الخدمة والتليفون عامر ليا بزاف بزاف بالتصاور. ان شاء الله الفيديو اللي مورا هذا نبارطاجي معكم كيفاش كنقي الماكينة. كيف ما كتعرفوا البنات اللي شافوا جولة في داري، عندي انا البالكون في الكوزينة، يعني الكوزينة ما عنديش كاملة. الله يسخر الامور ان شاء الله يا ربي ونطيح داك الحيط باش تولي عندي كوزينه وحده. المهم هنايا انا مستغله دايرة فيه الماكينة ديال الصابون ودايره فيه البوطه. الماكينة الصابون درنا فوق منها هاد l'étage هذا، كنحط فيه صراحة بزاف د الحويجات كينقصهم عليا. وما نعاود لكمش البنات على هاد الزاج كيفاش كيولي، راه كيولي حاله مع الطياب، راه كنمسحو، ولكن صراحة من الافضل انهم كيتحيدوا كاملين يتغسلوا ويرجعوا. دايرة تما la poubelle البنات، راه كنجمع انا الميكات وكنهبطوا، يعني غير السطل حيت ما عنديش فين نحطو كنخليه في الشرجم تما، اما راه نقي زعما. هادشي اللي بغيت نقول لكم. من بعد ما ساليت ديك البليصه تما دايرة فيها القصريه كيف ما شفتوا، دايرة فيها الصواني ودوك القرادات الطاجين، حاطه داكشي تما. جيت لهاد ال coin حتى هو، حيت البنات والله القسم الا ما زعما كل نهار دوزي على قنيه كيتجمع عليك كيولي داكشي مقلق. المهم انا كل نهار هاد البلايص هادو ضروري. هنا العطريه راكم عارفين كنستعملوها حسب النهار كامل، العشاء الغداء ال goûter هذا ضروري ما تمسحوا هنايا. هنا انا كنت يلاه بدلت هنا هاد الديكورات وهاد التخربيق، يلاه بدلت حطيت هذيك السكر تما كما كانت فيها السوبيره داكشي باش ما هزيتهاش ومسحت تحت منها، مسحت غير لتحت وصافي. الفوق دايرة الكيسان والفوق كاع دايرة فيه دوك الترموسات حيت ما كاينش البلاصة اللي تهزهم ليا. بارطاجيت معكم هاد البلاصة، حكيت البوطه جمعت الدنيا. كانوا عندي شوية الرغيفات كنت عجنتهم، كنعجن شوية اللي يدي ليا السيمانة هكذا على حسب ال goûter، باش الا كنت مشغولة ولا الا كانوا عندي les commandes نلقى ما نحط في ال goûter. وهكا حتى ولدي كنبغي نعطيه الرغيفات يديهم للمدرسة، تيفطر بهم عزيزين عليه بالفرماج ولا بالشوكولا. المهم البنات هنا كيف ما شفتوا كنقسمهم، كندير جوج رغيفات في السلوفان وكنحطهم، حيت راكم عارفين الحاجة اللي تجبدات من المجمد بلا ما تعاودي ترديها ليه. هذا ما كان. المهم هنايا كنت كنردهم، انا كنحماق على شي حاجة سميتها الرغايف بالبصله، تندير شوية ديال البصله شوية ديال الفليفله هكذا في المقله، وكيعجبني نعمر بهم الرغيفات كيجيو فنين. هذا ما كان البنات. المهم هنايا جلست، ها هي بنتي غتبدا هنا البنات، راه غير كندير المونتاج راه غيكون باين لكم زعما راه كنحاول معاها باش تسكت، وصوتي خلاص غيجيكم طافي. والله البنات ما ناعسه الليل وحق الله القسم، عرفتي عييت، بغيت غير نرتاح شوية، بغيت غير نعس دابا، هادشي اللي بغيت غير نعس. ولكن راكم عارفين الوليدات ما عندكش الوقت كاع كيفاش تنعسي حتى الليل ان شاء الله، والله يدير لي فيها الخير. المهم ما علينا، هنايا جمعت رغيفاتي خشيتهم في الفريغو وقلت اجي يا زينب ما عندك ما تمشي تجلسي ديري يعني. وهادشي راه كنجاوب في الانستغرام، راكم عارفين راه ديما خصني نكون à jour ونكون en ligne، نجاوب الناس، نعطي لكل واحد الحق ديالو من طبيعة الحال، الحاجة اللي مقدور عليها، اما اللي فوق طاقتي فالغلب الله. صافي موراها البنات غادي ندوز نخلط واحد الكيكه هنايا. درت الكيكه ديال الحامض ودرت فوق منها les pépites chocolat هكذا حتى هي لولدي. كتعجبني هادشي بقى عندي في الدار ما تعرف الوقت والزمان. وموراها البنات غادي نقول لكم خليت لكم راحة الله. هنا مشيت كنصور السلعة باش نبارطاجيها ستوريات انستغرام، راه خاصكم تقلبوا دابا التليفون باش تقدروا تشوفوا هادشي، حيت انايا صورته طويل بالستوريات وقلت علاش لا نحطهم لكم، بما انني ما كملتش معكم هاد la vidéo. صافي اميره ما كملتش معكم هاد la vidéo في التصوير، كنت باغا نبارطاجي معكم كيفاش كنقي الماكينة وبزاف ديال الحويجات، ولكن والله البنات ما كتبش. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله ونعاودوا لكم. مشيت شفت هذيك الفنكوشه تتغوت، حيت ملي كتشوفني جالسة حداها ضروري ما تبكي، خاصني عطيتها غير لعبه هكذا. ان شاء الله نسالي المونتاج باش نحط هاد la vidéo ان شاء الله اليوم باذن الله. وكنقول لكم ليلة جمعه ان شاء الله مباركة. وكنقول لكم مبروك علينا شهر شعبان، الله يدخلوا علينا بالصحة وبالسلامه وباش ما تمنيتو يا ربي. ولدي راه باقي كيكحب، ولكن الحمد لله البنات راه ماشي كيف ما كان. ان شاء الله راه غادي ن partager معكم المكملات اللي خديت له، déjà partagé تهم معكم، ما غنقول لكم غير الراي ديالي فيهم، ولكن من طبيعة الحال ما غاديش نعطي الراي ديالي على سيمانه، غادي نصبر مازال عاد باش نعطيكم الراي ديالي. هنايا les pyjamas اللي كانوا عندي disponibles كنت كنصورهم البنات، راني حطيتهم لكم هنايا باش تشوفوهم وصافي نكمل بهم la vidéo. واللي خصاتها شي حاجة مرحبا بكم البنات، على الراس والعين. نمرتي الخدمة غنخليها لكم هنايا، انستغرام ديالي تا هو غادي نخليه لكم مكتوب هنايا، ومرحبا اي وحده بغات تسول فيا فمرحبا على الراس والعين، واي وحده بغات شي حاجة خصاتها شي حاجة فمرحبا على الراس والعين. والبنات اللي كيصيفطوا ليا وما كنجاوبهمش وكيبداو يعايروا اولا كيقولوا انني ما كنعطيش المعلومة كاملة، فالبنات بغيت نقول لكم من هنايا راه انا ماشي ملزومه انني نعطيكم شي حاجة، يعني الا درت شي حاجة درتها بخاطري، ونهار فاش بغيت ن partager معكم partagé ت بخاطري. ولكن كاينين بعض العيالات اللي عيقوا عليا والله، يعني كيدخلوا كيستنزفوا مني واحد الطاقة، كياخذوا ليا وقتي، ما كيخليونيش نخدم في خاطري vraiment. الله يهدي ما خلق وصافي، هذا ما كان. وكنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف صراحة. لا تحية للناس اللي النهار الاول قالوا لي دخلتي راسك في شي حويجات، ولكن ماشي مشكل، كنتعلموا البنات من التجارب. والله القسم النصيحة اللي غادي نقول لكم، يكون قلبك زوين ربي غيعطيك على قد قلبك، راه ما غاديش يعطيك على حسب الناس ولا شنو كيقول فيك هذا ولا شنو تيدير فيك هذا، لا ابدا، بالعكس راه ربي الحبيب كيعطي لكل واحد فينا على قد النية ديالو. صفي تشرب، يعني حطي راسك على المخدة وكوني هانيه، راه كوني اكيدة ان ربي غادي يعطيك على قد النية ديالك اختي اولا بنتي ولا صاحبتي. المهم الناس اللي كيشوفوا la vidéo صافي. انايا هاد البانطوفله هادي كنت كنصور وكنشرح وكنعاود لهلا يعطيكم البنات ديال الانستغرام راه عارفين شنو كاين. والله البنات كنخدم من قلبي، من قاع قلبي، ماشي كاع زعما كنخدم من خاطري وربي شاهد عليا، كنخدم من نيتي. الله يسهل عليا والله يسهل على كل واحد في داكشي اللي في خاطرو. هذا ما كان. المهم انا نخلي لكم موسيقى خفيفة، كنبغي نجمع معكم بحال هكا ولا صافي راه قول لي الفيديو صافي راه ما بقى والو يسالي. هذا ما كان البنات، كنوريكم هنا كيفاش كنصور. وكانوا البنات والله الا عرفتي واحد النهار راه نهار كامل ديال التصوير باش كنصور les produits اللي عندي في الدار باش تكون la photo ديالي، وما نكون هازها حتى شي واحد، ما نكون هازه التعب ولا العرق ديال حتى شي واحد، واخا غير تصويره راه والله القسم. وتشوفوا راه كيجيكم عادي ان السلعة زعما كتجي وكت partager يها وكتبيعيها، راه عادي والله البنات. راه واحد التماره واحد التماره واحد التماره، ما نعاودكمش هذا زعما ما نهضروش على الناس اللي كت stresser ك بلا حتى شي حاجة، تقلت عليك عبري لي من هنا عبري لي من هنا، في الاخر تقول لك لا ما جاتنيش، في الاخر لا تقول لك لا تندم معايا الحال، لا ما خلانيش راجلي، لا يعني بزاف د الحويجات كنتعرضوا لهم. ها انتم البنات من بين هاد الحويجات اللي راحنا كنتعرضوا لهم. شوفوا غير دابا كنسجل يعني audio عادي، la vidéo ديالي كندير له المونتاج، بنتي كتغوت ولدي كيلعب حدايا، قولي لي غير انت جيتي غير انت اختي ولدتي، ولكن راه ما غيحس بيا غير البنات اللي عندهم وليداتهم، الله يخليهم ليهم يا ربي. ماشي سهل باش تكون عندك تربيه وليدات كيكونوا صغار ومنك كلشي، يعني منك الشقة ديال الدار، منك تقراي مع ولدك، منك تخدمي، منك تجاوبي ال client، منك تعطي وقيت ديالك، والله ماشي ساهل. فارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء، وبغيو للناس داكشي اللي تبغيو لريوسكم، وصفي تشرب. هادشي اللي غادي نقول لكم والله، صفي تشرب وراه الارزاق بيد الله وراه كلشي ديال الله، وما غادي نديو معنا حتى شي حاجة غير الكلمة الطيبة، وغادي نديو معنا داكشي اللي درنا راه ربي غادي يعوضو لنا. هذا ما كان كنقول لكم البنات، خليت لكم راحة الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. bye bye عليكم.